جيشنا الباسل في منطقة بابا عمر يحتل الساحة. دوار بابا عمر 8/6/2011. هاي أول دبابة. هو الأمن طبعا، لأنه الجيش والأمن إيد وحدة. هاي ثاني دبابة. ما شاء الله هيك جيش. إسرائيل بتذبحنا، إسرائيل بتذبحنا من الجنوب، هو بيذبحنا من الشمال. وهاي باص الأمن 8/6/2011.